يا الله، السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم، باعوا الجمال والترتيب والنزاكة. جربايتها مترين بمترين، التخت كامل ان شاء الله، ما بيه اي نقص. دوشمتها تجي قماش، نظامه كلش حلو، نازك مرتب، فد كلش حلو. هذا راس الناس مال الجرباية وترتيب الكوميديات واحد على واحد. باعونا الجمال. ملحقات الغرفة تجي رجلين مرفوعة عن الأرض، نظام كلش حلو ونازك ومرتب. ملحق إضافي يجي وياها، وهذا الميز مراية. شوفون جمال الميز مراية مالته، فد شي كلش حلو، نازك ومرتب. كرسي إضافي يجي وياها، والأطار مالته تصويره واضح، فد شي كلش حلو. زاوية إضافية، فرار من هنا، رفوف تصفيط، الجهة الثانية جام مراية. كنتورها 6 باب 3 متر، 6 باب 3 متر. يداته كاملات، اقفالته كاملات، ما بيهن أي نقص إن شاء الله. هاي نظافة الداخل. هاي من هنا رفوف تصفيط، خاصات إضافية تجي وياها. الغرفة ما مصبوغة، صبغها بلاد الأصلي. هاي من هنا تجي تعليق مال الملابس، وهاي تعليق مال الملابس، والخانة الأخيرة رفوف تصفيط بخاصة إضافية، وهذا الملحق مالته الإضافي. حياكم الله، كل الهلا بيكم.